بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. في زمن عز فيه النصير واشتد فيه الحصار، كانت يد الإخوة من باكستان البلسم لألمنا، والماء العذب في صحراء محنتنا. من لاهور النابضة بالحب جاء العطاء، تبرع الأخ محمد عدنان بالتنسيق مع سيف الرحمن وأمير تحريك لبيك باكستان حافظ سعد حسين رضوي بشاحنة مياه كاملة لأهلنا في غزة الجريحة. ليس التبرع بالماء فقط، بل هو تبرع بالحياة، بالصبر، بالأمل، بالتضامن. شكرا لكم من القلب يا أهل الوفاء، يا أبناء الأمة الواحدة. ستظل غزة تذكر مواقفكم في لياليها العطشة، وستشهد سجلات السماء. إنكم سقيتم العطاش في ساعة ضاقت بها الأرض بما رحبت. جزاكم الله خير الجزاء، وكتب لكم من الأجر ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اليوم الاثنين 14/7/2025، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.